بالميلاد قررنا نعمل الفرحة فرحتين، مش بس بسهرة وحدة، بسهرتين، لنحتفل بالميلاد السنة على ليلتين مليانين حب وأمل وضحكة. يعني أنا اليوم بضل أعتبر إنه يوسف البابانوس. إذا جيت أنا اسمعوني. صرنا محققين 1250 حلم. حلو. أمنيتي للعيد يعم السلام وتكونوا بخير مين ما كنتوا وين ما كنتوا. بعدنا مع رابعة بحلقتين لعيد الميلاد، الأربعاء 9:30 المساء والخميس بعد الأخبار على الجديد.